السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد الكونترول في الموديل ديال الميكانيك دو بوان. هذا الموديل كيبغي شويه ديال التركيز من بقيه الموديلات الاخرين، لحقاش فيه بزاف ديال لي تريك اللي كيبغي يطرد لي بال مزيان. اولا كنقول لكم بان لي زيكزام كيبغيو فين يقربوا لكم لي زيكزام خاصكم تخدموا لي كونترول بزاف. بالنسبه لافاك تخدموا لي كونترول بزاف، غير البلاصه انا تخدم الكور تخدم لي زيكزارسيس داكشي، مي خاصك تمشي تخدم لي كونترول، حقاش لي كونترول هما اللي تيعاودوك على لي كونترول. فوالا غنخدم معكم لي كونترول اللي هما اللي باش تعودوا كيفاش كيطيح الامتحان، كيفاش الاسئله، شنو هما لي تريك، شنو هما لي بياج، شنو هما. المهم خاصكم تعودوا تخدموا لي كونترول. فوالا على بركه الله. اكزرسيس 1 كتلاحظوا ليكزيست عطى لي البروف 10 النقاط. وشحال فيه من كيسيون؟ في 1 2 3 4 5 6 7 عطى عليهم 10 النقاط، يعني الفاليداسيون عندك هنا. فوالا on considérer un repère absolu dans la base il y a O1 x1 y1 z1 muni d'une base orthonomée directe, voilà, direct et gk 1 et un repère relatif. عندنا repère absolu ومطلق، repère absolu وعندنا repère relatif. فوالا يعني هذا واقف والاخر تيرولي حول يعني متحرك. فوالا R2, O2, X2, Y2, Z2, muni d'une base orthonomée directe. Voilà. E2, G2, K2. Le repère R2 est animé d'un mouvement de rotation uniforme qui donne une rotation uniforme, يعني منتظم, de vitesse. Angulaire, vitesse angulaire يعني سرعة الزاوية اوميغا ديال R2 بارابور R1 كتساوي لنا اوميغا K1. اوميغا K1 فوالا. autour de l'axe E2 Z2 يعني كدور حول هاد المعلم اللي هو O2 Z2، حقاش Z2 مع O2 عندك Z1 غتكون تساوي Z2، حقاش K1 غيعطيوها لنا كتساوي لنا K2، يعني غتكون لا ميم لاكس. فوالا autour de l'axe E2Z2 et d'un mouvement de translation. mouvement translation يعني كاينه ترانسلاسيون ما بين هاد الاو وهاد الاو، هادي O1 O2 كاينه ترانسلاسيون يعني الازاحه. فوالا rectiligne vertical. Voilà, tel cas chaque instant عندنا O1 O2 égale à 1 demi AT2 seconde K. Voilà K1 طبيعة الحال. وكيف قلت لكم ان K1 راه كتساوي لنا K2. OA est une constante. هاد هادي سي كونستانت واحد ثابته. فوالا ندوزو قلنا كونستانت بوزيتيف، لي كونستانت بوزيتيف لي لاكس O1 Z1 و O2 Z2 sont confondus. معنى confondus كيفاش نشرحها لكم؟ confondus منطابقين. فوالا صح التعبير منطابقين، يعني بنقولوا هي هذيك لا ميم. عندك O2 Z2 راه هي O1 Z1. فوالا d'une particule M est repérée à chaque instant T dans R2 par O2 M2. عندنا هاد البوان M يعني O2 M2 c'est égal P cos oméga suivant U2. P cos oméga T suivant U2. OP est une constante positive. بحال A. Voilà. Donc, rendons les questions. Les questions, déterminer les vecteurs suivants. La vitesse relative VR
du point M sont l'accélération relative R. يعني نحسب ال VR و l'accélération ديالها. فوالا نبداو بالسؤال الاول. فوالا نجيب واحد الورقه. فوالا قال لك السؤال الاولاني هاتشي اللي قالك في ار فوالا. باش نكتبو بهاد السيلو هذا ونبدل السيلو. نقدر يبان كشر. في ار كتساوي لنا دي او دو ان سور دي تي. دي في ار ديالت ام فوالا كتساوي لنا دي دو او دو ام بارابور دي تي بارابور ار دو. لحقاش هنا عندنا او دو ام دو بالنسبه لك هنا شاك انستون تي دون ار دو بار او دو ام فوالا كتساوي لنا بي كوس اوميغا تي اي دو. يعني في الروبير دي ار دو فوالا كنديرو بارابور ار دو. فوالا اش كتساوي يعني غنشدو غنديرو عندنا في ار ديال ام اش كتساوي لنا غتساوي لنا او دو. عرفنا حنا او ام غنكتبو واحد او دو ام غتساوي لنا هي بي الكوس اوميغا تي سوفون اي دو. C'est ça. Voilà. Donc on dit la dérivée. La dérivée عندنا P cos P c'est constante. أنا غتبقى أنا كثابتة غادي كتخرج يعني شكون غديريفي لنا غديريفي لنا غير بارابور تي يعني غديريفي لنا أوميغا تي. فوالا غتبقى لنا عندك كوس أوميغا تي عندك الديريفي ديال كوس اللي هي موان سين. ممكن ندير هنا واحد الدائرة تبين لينا ان هنايا الكوس هنايا سي كوس موان كوس هنايا السين موان سين. فوالا كنمشيو في الاتجاه هنا الديريفي وهنا الاصلية. بغينا هنا الاصلية ديال الكوس كنمشيو في الاتجاه بغينا الديريفي كنمشيو في الاتجاه يعني الديريفي ديال الكوس سي موان سين. فوالا غنشوف هي موان اوميغا بي سينيس هاد اوميغا كتخرج فوالا سينيس اوميغا تي اي دو. فوالا الديريفي ديال اي دو سي زيرو. علاش؟ حقاش اي دو سي فيكس دون لو روبير ار دو. الا كانت كون ما كانش هاد ار 2 كانت هاد فاري ما كانش فيكس في ار 2 غديريفا. علاش خلينا غامام؟ حقاش راه هي فيكس في ار 2. فوالا دونك الكيسيون الاولى خرجناها ها هو. ندوزو الكيسيون 2 هنا لا ميم كيسيون واقيلا سون اللي كنعاود نكالكيليو لاكسيليراسيون ريلاتيف اوميغا ار. لاكسيليراسيون ديال اوميغا ار ديال ام اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي الديريفي ديال في باردون ديال في ار فوالا ديال ام سور دي تي بارابور ار 2. يعني كنعاود نديريفي ار هاد في ار كنعاود نديريفيها بالنسبه للاكسيليراسيون راكم عارفين هادي في كور. يعني في ار سي ايكال ام اش غتساوي لينا كنعاود نديريفي هادي الديريفي الثانيه عاود نديريفي هادي عاد بقى لنا واحد المو هنايا هاد اوميغا بي غتبقى كونستانت اوميغا بي و سينيس الديريفي ديالها هي سي كوس سينيس الديريفي كوس. يعني هي وتخرج هاد اوميغا تولي هنا اوميغا كاري تولي هي كوس اوميغا تي فوالا سوفون اي دو. فوالا انا خرجت الكاستيون تاني. دونك ها لاكسيليراسيون في
فوالا غندوزو للكيسيون الاخر. قالك هنايا سا فيتيس دونترينمون في او. لا فيتيس دونترينمون الا بغيت نشرحها لكم، لا فيتيس دونترينمون فاش كتمشي مثلا مثلا واحد الفيراج بحال هكدا، فيراج داير بحال هكدا، واحد السياره دايره مع هاد الفيراج. هاد الانجداب اللي كتجر هنايا، اللي كتجرك ما كتخليكش تخرج هاد الاطار هادي، راه هي في او. فوالا في او اش غتساوي لينا؟ ديال ام اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا هي دي ديال او 1 او 2 sur dt par rapport r plus يعني r1 voilà plus oméga ديال r1 par rapport r2 vect o2 1. voilà يعني في او ديال ام ايكال كوا عندنا او2 ام عندنا او1 او2 ايكالا عندنا ايكالا 1 دومي ا تي كاري سو 24 ك1 او ك2 يعني عندنا حقاش ك1 كتساوي لنا ك2. فوالا دونك هنا عندنا هي ا، هي عندنا هي ا تي هي ان دومي. منكتبهاش نديريفي ولا نديريفيو ديريكتومون، نديريفيو ديريكتومون هنا، نديريفيو ديريكتومون هي ا تي غتبقى لنا هي ا تي سي 24 حيتاش عندنا نكتبها لكم هنايا، عندنا او 1 او 2 سي ايكال 1 دومي ا تي كاري، يعني ديريفينا تي غتحول لنا واحد 2 غتمشي لنا 2 مع 2 بقى لنا هنا بقى لنا هي ا تي سو 24 يعني هاد 2 غتمشي مع 2 سي سا. فوالا بليس اوميغا ار، اوميغا كنعرفوها اللي هي كنعرفو اوميغا اللي هي اوميغا كا، اللي هي اوميغا كا السرعة الزاوية، يعني تبقى لنا هي اوميغا ك1 هادي فيكت او فيكتوريال او 2 ام. فوالا يعني كتساوي لنا هي ا تي سو 24 بليس اوميغا كا او 2 اللي هي بي كوس اوميغا تي سو 24 K2 elle se venge et2 voilà et2 دونك اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي هنا اش بقى لنا هي ا ديريفينا هي ك1 بلس هادي فوا هادي، يعني غتبقى لنا هي اوميغا بي كوس اوميغا تي، وعندنا ك1 كتساوي لنا ك2 يعني ك2 فيكتوريال او 2 اي 2 يعني هي ك 2 vect اي 2 égale جي 2 سي سا. فوالا دونك غتولي هي جي 2 هنا. فوالا في او لا فيتيس دونترينمون خرجناها هي هادي. دونك غندوزو للكيسيون اللي من بعدو، قالك سون ا لاكسيليراسيون دونترينمون. لاكسيليراسيون 1 2 اش غيساوي لينا؟ غيساوي لينا هي دي لاكسيليراسيون غتساوي لنا هي دي ديال
ديال VE sur DT par rapport R. Alors 2 voilà. نعاود نديريفيو دابا هادي خرجنا غنديريفيو هادي فوالا كتساوي لاكسيلاسيون ديال التخانم ديال ام. عندك بالنسبه للتي هنا تي كا يعني بقى لنا هي كا 1 لحقاش ديريفينا بارابور تي بليس عندك هنايا الديريفي ديال كوس اوميغا بقى لنا هي اوميغا بي، والديريفي ديال كوس اللي هي موان سيت هنا نولي موان هي موان نخرج واحد الاوميغا من هاد تولي هي كاري موان سينيس اوميغا تي فوالا. و جي دو سي فيكس غتبقى لنا هي جي دو فوالا. دونك غادي ندوزو للكيسيون الموالي. الكيسيون الموالي اش قال لنا في هاد الكيسيون؟ الكيسيون قال لك هنايا اون ديدوير sa vitesse absolue VA et son l'accélération gamma A، يعني كتساوي لنا هي l'accélération ديال شي بوان بارابور R1 فوالا. يعني كنعرفو ان VA كتساوي لنا ديال ام كتساوي هي VE ديال ام بلس VR ديال ام، يعني كنديرو لا سوم ديال جوج بجوج، كنديرو لا سوم ديال الغولاتيف مع اون ديترينمون فوالا. ولا ميم شوز بالنسبه يعني كنديرو لا سوم ديالهم و غنديرو لا سوم فوالا. عندنا في كتساوي لنا هي تي كا 1 بلس اوميغا بي كوس اوميغا تي جي 2 وعندنا بلس غولاتيف اللي هي موان اللي هي موان اوميغا بي سينيس اوميغا تي اي 2 فوالا. دونك كتساوي لنا هنايا تي سوونت كا 1 وهنا غنعملو بواحد اوميغا بليس واحد اوميغا بي غنعملو بها عامل كوس اوميغا تي سوفونش جي 2 موا سينيس اوميغا تي سوفونش اي 2 فوالا. هكذا كنكونو خرجنا في فئة ديال فوالا. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا كيفاش نخرجوا هاد الكونترول واستوعبتوا بزاف د الامور. غادي نكمل لكم ان شاء الله هاد الكونترول في لي فيديو الجايين ان شاء الله مخارب. وما تبخلوش ان تابوناو معنا وبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد. ولي زيكزام راه مبقاش ليهم بزاف، بداو تبريباريو، خاصكم تكونوا بريباريتو. ودابا البريباراسيون فيهاش في الكونتروليش، لي كونترول هما اللي كيعطيوك واحد اون بليس باش تفاليدي مزيان ان شاء الله. يلا بون كوراج بون شونس.